الزول الزول مرة في الأول، الزول مرة في الأول دربعة خمار دونيت. الزول مرحبا يسون وغلق كنت ظلام. ولا دقي مع شطح عندي مرة نروح. الزول مر الزول الزول وديك شمنكة الزول. مساء الخير، سلام سلام، مرحبا بك، مرحبا. سمحوا لي، مرحبا بكم. شكرا على ال like، شكرا، يعطيك صحة. يوميات نجوى، السلام عليكم اختي، الحفل موفق ان شاء الله باذن الله. شكرا على السلامة. يوميات نجوى، نعطيك المفتاح. اعطيت لك مفتاح. مرحبا بك كريمة، سلامين حبيبتي. سلام اختي، والله تخلي هذاك وتخسر لي واسمو، نحيتو كاع دوكا. ولاد ولا دخل نحيه نبلوكيه completely. كل مرة يدخل لي يجي يدخلوا ويحطوا واسمو. خالد information information، مرحبا بك خالد. الوحول راني جيت وجيت وجبت القهوة. مرحبا بالقهوة تاعك، صحيت على الكابتشينو تاعك. هايلة، صحيت. هاي هو يتنحى لي الزعف. صحيت خالد على القهوة. يومياتي أنا وبناتي، مرحبا بك يومياتي. نتمنى نعطي لكم مفتاح. مرحبا بك. حليت دوكا، دخل واحد غير يحط في واسمو في الرابط تاعو، ومن بعد قفلته وفاصيته. مرحبا روتين femme روت ايه pourquoi عاد déjà كنديك شمكان لا سلام لا كلام، دقيقة يرد الرابط نينس، دار الرابط تاعو وخلاص، وتهدر معاه ما يردش. نحيت كاع الزريعة تاعو دوك نفاصيه كاع من la liste تاعي. ايه قالوا لك هادوك ماشي مليح. يومياتي انا وبناتي منورين كل حضور. السلامة، مرحبا بك يومياتي، مرحبا. دخلي عندهم لما ولا ما عندك شروطين دخلي ليها. وخالد واسمها نجوى تاني ولا ما عندكش. كريمة، السلامة كريمة. كريمة دخلت الأولى. دخلوا لبعضيكم. راني برا اليوم سخانة. الرز اسمو غير واسمو. انا كنت رايحة نغلق وخويا واسمو كان en face تاع الكاميرا، كان رايح تشوفوه. هو باركا قدامي وجا يمشي، انا جا عندي وما شتوش. heureusement فاسيت واسمو، هو اللي كان يمشي، جا كان ماشي جا عندي، بصح خسرها لي كاع هذاك. anyway، oui je sais. انا هنا قدام ال parc وين يلعبوا الدراري. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أخي خالد. دخلوا بعضكم اللي ما عندكمش، وانا قاعدين. سخانة اليوم. واش راكم؟ كاش خرج نتوما اليوم؟ حتى نتوما الدراري هم يخرجوا vacances وقيله السمانه هادي تاني، ولا غير حنا هنا؟ حنا نهار الجمعة يخرجوا سمانة vacances. في البلاد déjà حبسوا وقيله السمانة هادي اللي حبسوا باش يجوزوا bien في الاخرين. الله. روتين راكي طيبين الصبيضة روتي. منورين كامل. صحيت كريمة، دخلي اللي عندهم ولا ما عندكش؟ يا بلي ربي بالك عندك كاع هادو. نتلاقاو كاع في العراس. فين راكي يا اختي واقفة؟ راكي في الشارع يمكن. واش خارجة بوليداتك كيلعبوا؟ لا لا، ما جبتهمش يلعبوا، جبت الطفلة دير la piscine تاعها، راهي في la piscine. هادو ولاد الناس راهم يلعبوا. وليدي راه وقعت في الدراية، قالك عنده examen غدوة، ما حبش يجي. official story، مرحبا بك. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا مرحبا، السلامة. كيف الحال اختي؟ انا حالة حالة كيما حالة مزيان، لا باس والله. راني مقلقة كاع، راني à zéro، يعني حليت برك هكذا باش نقصر شوية. قولي الحمد لله. bien sûr، دايما الحمد لله، الحمد لله. حليت برك هكذا حتى عييت والله، ما قدرتش ندير حتى فيديو باش نبوستيه. يوميات نجوى، صاحبي كيلعبوا ساعة بالساعة. السباحة صاحبي كي لعبوا ساعة صح سباحة صح سباحة. ربي كبير ما تخافيش. لا لا، هذه حاجة جاتنا. مرات مرات على بالك تحس روحك zéro، لازم تحوس وين تنحي شوية ضغط الخاطر. كثرت يامات هادو عليا بزاف شغالات، عندي بزاف شغالات، ومن بعد راهم في راهم في راهم في la piscine. وقلتي لي هذاك الشيء علاش قلتي لك راكم في السباحة؟ أنا تحبي راهم كي لعبوا. كي راح لك ستيلو حتى زدتي الكلمات، راهم في راهم في في la piscine. وقلتي لي هذاك الشيء علاش قلتي لك؟ قلت لك راكم في السباحة، أنا نحبي راهم كي لعبوا. كي تحس روحك moral صفر خرج بدل جو، دير رياضة، صلي، اي حاجة زوينة تزيد ال moral. لا صح، الصح الصح صح صح. لا لا والله البارح شفت ما كنت كنا في الحفلة هذيك وين هرب الزعيم هذاك، هرب خلانا. يا كنت نسمع فيكم كاع، بصح راسي حبيت طردق هكذا. كنت في الكوزينة ونسمع وندير شوية مرات مرات تعليق هكذا، ومن بعد والله حتى يعني رقدت وراسي حسيته منفخ. ومن بعد الصباح هذا زعما شوية، ومن بعد رحت فريت كاع المشاكل هذوك اللي كسروا لي راسي، ومن بعد رولاكسيت شوية. حتى ذاك كان البارح مشغول مشغول مشغول، même pas ما قال، ما قالش بقاو على خير، هرب. هيا ديري هادو الصوالح عن غطوني مليح. كان خدام، ايه خدام. ومن بعد انت خلاص تغلقت les cassettes تاعك، normalement تكمل الحفل، تكمل تشعلها باش يزيدوا الناس يقعدوا ومامطو يدخلوا الاخرين. حتى انت من بعد les cassettes تاعك تغلقت خلاص، ما كاش اللي يهدر. يخدم بالليل، يحسن عون الاخر، الله يحسن عونه. معليش تصرى. la connexion كي تكون ثقيلة طاح من المنصة. السير مع السلامة أختي، أنا راني مشغولة، غنخليك دابا. الله ربي معاك، ربي معاك. شكرا على الزيارة، شكرا على البصمة، زيارة مقبولة إن شاء الله، مردودة تاني. يعطيك الصحة نجوى. صحيح. السلام عليكم ورحمة الله تعالى. الفقيه الروحاني وبركته جميعا. اسم اسم. مرحبا بك الفقيه الروحاني. وفيش باقي نهدر وحدي كي الجن، وكنت بعيد عن على التليفون. انت تاني كنت مشغول، يديك مشغولين ولا عقلك؟ فقيه الروحي، شكرا اختي الكريمة. فيش الفقيه، اش اخبارك؟ لاباس؟ تيشي صحة يوتيوب، مرحبا، مساء خير، مساء خير. تيشي تيشية في زواج بالك راك تطلع وتحبط. استنى روحي نعطيك المفتاح. وين راك؟ وين راك؟ راك هنا. خلي واحد القوري دوكا خلص خل خلط لي كاع ال live ومن بعد طفيتو واسمو وحليت من جديد. ان شاء الله برك دوكا هادي تيشي صحة يوتيوب like. جاب لي ربي تلاقيت بيها. hi my friend، hi my friend، عندك مواكا my friend. hi تيشي يا صحة يوتيوب. I will give you key. والله ما ضيعوك لي كذا ام كيس. okay، I will give you the key. ان شاء الله كتير gentille يا مدام. حزة حزة. الله يبارك فيك الفقيه فقيه تيتشا يا صحة يا. thank you so much، so much، thank you so much. yeah، just stay nice، don't do bêtises. ربي يوفقكم جميعا يا رب العالمين. الفقيه الروحاني، السلام عليكم. خليل l'espoir، لا سلامة تلمسان، واش راكم؟ خليل l'espoir، مرحبا بك. السلامة ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. store أهلا أمازيغ أختي، أهلا الزول، مرحبا يسك. لا السلامة. فقيه روحاني، وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. official، الله يسلمك الفقيه. البارح قلت بلي تبدل اسمك، مازال ما بدلتوش. official store. الحمد لله اختي خليل l'espoir، مازال كاين l'espoir. سهرة ممتعة اختي، ان شاء الله معاكم نسهروا. يا لها تبقوا على خير. ها ها ها، عندي قصة جديدة نحطها تشارجي تشارجة. هاي واسمو الله مع ربي يعاونك مع la connexion. مازال مازال ما بدلش. okay، وصاحبك يحل اليوم يا الوريدات والقلوبة. okay my friend، thank you، just stay nice، too much flower. thank you. شغالك في اللام هكا. لا يعاونك official store. وصاحبك يحل اليوم ولا لا؟ لا بديت الدور، والله ما عرفت. okay معليش، ولا كي طير الليل ما كاش rendez-vous، يدخل ويخرج. official، دخلوا عند gentille هادي تيتشيا الصحة يوتيوب هادي، دخلوا عندها شوفوا لا منين هي، نسيتها كاع. subscribe to تيتشيا. where are you from تيتشيا؟ تيتشا حورية القصبة، مرحبا بصحاب القصبة، مرحبا، مع السلامة. السلام عليكم حبيبتي، أحلى بصمة وحظ موفق بإذن الله. مع السلامة صبرينا. ماي كابيلي، ماي كابيلي تشيا، you welcome friend. صبرينا، أمك تيلي ضوتنا تعزيز كي أقلا لاباس سنا كذا اسمو دا صبرينا ميديسي كي تكشم دار داكي نعطي المفتاح لصحاب la Casbah، القصبة. حورية، مفتاح عندك. دوك نزيد صبرينا. مرحبا يسما صبرينا، مكتسيدير لاباس؟ أمكي قدوني. رضا، رضا، مرحبا بك، تحياتي للجميع. مرحبا بك رضا. فارس، صحيت خويا العزيز. الزول فلاون. حورية لا قصبة، like ليك les Kabyles. زلت لم les Kabyles. لا سلامة، صحيت. وفي عليكم السلام ورحمة الله. صبرينا حورية، أهلا حبيبتي. وشاركي، دخلي، دخلوا لبعضكم، شاركوا. فارس، مرحبا بك فارس، ابو فارس. بالك تحط لي numéro téléphone فارس. صبا العالية، الغالية العالية، والسر عليها مخبي. نزيد لك أنا مخبي. صبرينا الحاج أنور، راك لاباس؟ رضا، هلاو رضا، هلاو الحاجة صبرينا، واش اخبارك؟ حورية، أهلا صبرينا العم عمري العميرة، الحمد لله والناس وانتي لاباس؟ أهلا صبرينا. هاتي الحرة. فارس ستور، الحمد لله، يسلمك صبرينا. صبرينا، نفرح بالحاجة، نفرح بالحاجة، ها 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 ها، راني كي نسمع لها نكون بخير. صبرينا، فارس خال نندب بطلة الحر، خلاص دوك ما تحطش الحار. صبرينا، بخير الحمد لله. حورية، في نعمة. والله لو كان على بالكم، لو كان نخرج، نخرج تشو راهم groupe تاع الجزائريين يلعبوا ال football الهيكا، ولا حبيتو تشوفوهم. دوك خلاص باركيت الطوموبيل تاعي، ما رانيش في ال zone interdite. هو ريا، ربي يدومها ان شاء الله. صبري صبريتي صبرينتي. فارس، وعلاه تندبي صبرينا؟ صبرينا، ان شاء الله الحج النور يسمع منك ربي، نروح حتى العمرة فيها بركة. صبرينا تضحك. فارس، ضرب نخ نح، ضرب النح باش تخرجي في القرعة يا في ان شاء الله في الخير اختي. فارس، راني ضربت النح بكري. صبرينا، دوك خلاص ما ينض ما يضربش النح دوك. مع السلامة أصدقاء، نخليكم على خير. شحال الساعة دوكا؟ مع راني معاكم. حورية لك قصبة. حورية، نسمع ونوجد العشاء ونقر، ما نقدرش نكتب. كيف كيف كيما انايا، هكذاك اللي ندير، ولا لازم نكتب؟ نكتب غير نسمع. الوقت تاع العشاء دايما هكذا، ماشي غير انت، انا تاني هكذاك ندير. حوري صبرينا حورية، واش راهي العاصمة؟ راني جاية وحدها مكاشي كيف كيف. سطيف شابة بصح الجزائر خير. راني جاية حتى انا، راني جاية نشوفها العاصمة، راني جاية نشوف العاصمة ان شاء الله. ما شكيتيش نقعدو هنا في الصيف يسمونا نرجع الجزائر. لازم ترجعي الجزائر. علاه؟ سطيف هايلة في العالية. كنتي تسكني في بلكور، الله الله عليك. صبرينا سطيف شابة mais ما ولفتش، ما تولفيش puisque surtout لا جيتي كبيرة، رحتي كبيرة تما، bien sûr ما تولفيش. بصح مع الوقت وين قعدتي تما تولي تولفي مع الوقت. You have crisis. وشنو صبرينا، كاش جديد ولا رحتي؟ نستنى ال groupe هذاك تاع الجزائريين يبداو يلعبوا ال football، نروح نصورهم. والله والو، غير مع الخدمة. لا وقت تاع العشاء، دوك الوقت يمنسي même يسميس même روتين تروح فارسي يروح. عايش ترى دوك الناس كترى ما يقعدوش في الدار الوقت هذا، يحبوا يخرجوا. ما عندكش الوقت؟ اي والله كيف كيف. شو راكي تشوفي انا دوك كي خرجت جبت الدراري واسمو يديروا les activités تاعهم، هاي حكمت التليفون. راني very busy يامات هادو. معليش، لا سلامة. مرحبا بكم كاع، يدخلوا كاع عندي مرحبا بهم، الزيارة تاعكم مقبولة. يوميات نجوى، كريمة كاع، خالد information information ما نقدرش، نسيتها بلون نسيتها بلون واسمو français. خالد، شكرا على الزيارة. روتين يومياتي وأنا وبناتي، يعطيك صحة على الزيارة. وفي store تاني، شكرا على الزيارة. الوقت كالسيف، لم تقطعه قطعك. عسلامة، مرحبا يدخل. مع السخانة هادي جاني نعس، نكسل شوية رجليا. شكرا على البصمة، يعطيكم الصحة. اللي دخل خلاني البصمة، يعطيك الصحة. مرحبا اللي دخل، مرحبا بك. No, it's too early. So what time you wake up? Oh. مع السلامة. مرحبا اللي دخل. كاين بزاف، الله يبعد. ما همش يطلعوا تعليقات. جيب لي ربي بلوكا. هيا بداو الشباب يلعبوا، نحن نصورهم من بعيد. استنى نغلق نغلق كلش. okay، let's go. نحب يشوف ولاد بلاد، ولاد بلادو يلعبوا football. يخلعوا كي يشوفوا روحهم في يوتيوب. نروح نخرج. ما همش طلعوا تعليقات. هيا رضا، okay رضا راك هنا. غادي نخرج شويه برا تشوف، نشوف هو اسمه ولاد بلادكم يلعبوا football. صحيت، شكرا على ال like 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 like. نروح نصورهم. هم les immigrés وين واش يديروا ها. يشوفني خويا يقول لي روحي قعدتيش هنا. شكون هاو؟ هاو يداو ولاد بلادك يلعبوا ال football. استنى ما نقدرش نقربها. هاو الشباب الجزائريين في الغربة في انجلترا هم يلعبوا football. ما تبانش مليح. داروا اسمو groupe غير الجزائريين برك يتلاقاو مع العشية على 8 يبداو يلعبوا ال football. No, I did half an hour past. I'm hungry. ما نقدرش نقرب الكاميرا، ما حبيتش نقرب عندهم. هيا. عرفتو قاع خليتوني. هيا نمشي معا. شفتو كيف الجزائريين يسوقوا؟ صحيت على الرضا، رضا على بصمات، بصمة واشتراك. السلامة الزوج، شكون اللي دخل؟ مرحبا. الزول الزول، سلام، مرحبا بكم. راكم في الجزائر، راني ندير لكم الماتش تاع الجزائريين راهم يلعبوا. داروا groupe رجال و les jeunes هم يلعبوا ال football. سلامة، ما كاش ما تطلعليش تعليقات، ما كاش، ما رانيش نشوف تعليقات. ولا كاش واحد خلى تعليق ما رانيش نشوفه. سلامة، مرحبا. دخلوا وتخرجوا. هم؟ رجعوا سلامة، مرحبا يسون. سأعود. مكاني. شكرا لكم على الزيارة، يعطيكم الصحة. شكرا اللي دخل عندي. تشكراتي لرضا، تشكراتي لصبرينا. la connexion بدات تنقص. OK، OK، يعطيكم الصحة. سكابوني ديك الشمال. شكرا كاع اللي دخلوا عندي. شكرا لكريمة، شكرا خالد، شكرا نجوى، شكرا روتين، شكرا يوميات أنا وبناتي. شكرا ل officiel. شكرا لفقيه الروحاني. شكرا ل تي سي هاي يوتيوب. شكرا لخالد خليل الاسبوع. شكرا لرضا تاني وحورية القصبة. شكرا لصبرينا. شكرا لرضا. C'est quoi ça? السلامة. كيروز دي زاد، السلام عليكم. سلام، أحلى بصمة، بالتوفيق إن شاء الله. لا سلامة أخويا، لا سلامة. مساء الخير للجميع. مساء الخير عليك، مساء الخير، مرحبا بك، يعطيك الصحة على الزيارة. كيروز دي زاد، نعطيك مفتاح. شكرا، مرحبا بك، مرحبا. شكرا على البصمة. كيروز ديزاد، تحية طيبة لبنت بلادي من اسطنبول. لا لا، السلامة بوليد بلادي من اسطنبول. كيروز، كيف حالكم؟ الحمد لله، أنا لاباس الساعة هذه، الحمد لله. الله يسلمك. وانت كيف حالك في اسطنبول؟ كيف الحالة تاعكم تما؟ راكم قاع لاباس تما؟ كاش سخانة في اسطنبول؟ الحمد لله على كل حال، مع العمل برك. كيف كيف والله، كيف كيف، حتى حنا كيف كيف، خدمة خدمة. انا غير نجرو برا خدمة، دخل الدار خدمة. كنت دائما نقول مزية كاين الليل وين نحطو راسنا. لو كان ما كاش الليل، نزيدو نخدمو même سوايع هادوك اللي نرقدو فيهم. Désolé, je prépare à manger. Normal, la routine. D'ailleurs, ça arrive. Non, كنت على كونت اسمي ساكن ايربود ني قمزاينو خدمة شغلي وتسربيع. كيروز، الشتا والصيف مخلطين. والله صح، même هنا مرات مرات. اليوم راهي 22 سخانة يعني تاع الصح كامل. والله هذه هي الغربة، لازم العمل، sinon ما كانش اللي يعطيك. والله ما كاش اللي يعطيك، ما كاش باش تخلص الفاكتورات تاعك. نجرو نجرو نجرو، كي يلحق الصيف نروحو نصرفوهم. بصح des fois نقول heureusement رانا نخدمو et tout، رانا نجيبوهم باش نجيبو دراهم هادوك اللي رانا نصرفوه. لو كان ما راناش نخدمو والله ما نقدرو نديرو والو. الحمد لله على كل حال، ربي يخلينا صحتنا برك بس. الصح نكونوا بصحيحتنا. هذه هي. شرفت بمعرفتك اختي، ماشي موالف ندخل عندك، لكن شفت تعليقاتك عندي منذ الايام. كيرزق، نتمنى لك توفيق ونجاح ان شاء الله، وربي يسعدك، يسعد قلبك ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. هي هكذا. okay روح جد ال cabane اذا. اللهم امين، امين ان شاء الله. وانت واسمو قريب وين كانت الزلزلة هذيك ولا لا؟ لا راني في العمل، اعتذر منك اختي العزيزة. okay اسمح لي. okay شكرا على الزيارة. لا زلزال بعيد. مليح همالة. حتى كاين وحدة من la famille تاع راجلي تما تاني، بصح هما ça va، ما لحقت له، ما لحقتش ليهم بعد شوية، بصح ما على باليش وين يسكنوا بالذات. الحمد لله كي راكم كاع بخير. مكان الجنوب. okay كنت مشيت دوكا راني في قدام ال parc هذا، مشيت بالكاميرا باش نوري لكم، ولاد بلادنا داروا groupe يلعبوا ال football الجهة هذه. مشيت حتى عندهم، صورت هكذا شوية كاميرا، بصح ما قربتش ليهم، ما قربتش مليح. المشكل ماشي مع الزلزال اختي، المشكل مع انتخابات وترحيل العرب. ما راهناش قابلين العرب عندهم. okay ياك normalement نفس واحد اللي جاز واقيلا، لان انا ما نتبعش كاع واسمو هادو. انا شتو برك مع مرتو et tout، هذاك جاب لي ربي هذاك اللي جا same one ما تبدلش. عنصرية بزاف بزاف عندهم. شتا حنا نحبوهم، حنا راهم يخدموا في بلادنا. فاسمو غير هكذا نعرف déjà زوج les projets في تيزي وزو هما اللي حكموا projet عندنا، راهم يخدموا عندهم القبايل كاع، هم يخدموا عندهم. صافي كيف كيف كيما فرنسا، هما يحبوا نفوسهم بزاف وفيهم الكبر، متكبرين، ماشي نساب فيهم، ولكن راني عايش مع عندهم. صح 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 صح. جاب لي ربي انا كيما شي عباد تاني شي بلاد، الشغل جابهم ربي، راهم زعما حنا حبطوا في ال niveau تاعنا وهما طلعوا ال niveau تاعهم بلا ما واسمو واحد اخر يطلعوا. شوفوا كيف يقولوا يزوخوا في بروحتهم. واش دير des fois لازم حنا لا نقبلو كلش، حنا اللي رحنا عندهم. شفت صح. ايه الرئيس تاعهم تاني يحب بلادو يخدم عليها. مم. احنا بلادنا غير اللي يهرب منها، راهم قاع هربوا، اكيد يحبوا بلادهم. إيه حتى حنا نحبوا بلادنا، بصح ما صح لنا والو، ما عندناش. راهم هربوا قاع دوكا، بلادنا خلاوها فراغ دوك. الاخر خويا المازوزي السمانه هذه اللي راح خلى البلاد، قال لك ما نوليش. والله ما شبعت من الحديث معكم اختي، ضايق خاطري لكن راني خدام. OK، ما ربي يعاونك خويا، ما تقلقش. والله حتى انايا ضاق خاطري من البارح، غير اليوم برك هكذا اللي تنحالي شوية. هاكي خرجت جبت دراري يديروا activité وهو اسمه، قلت والله نحل هكذا، نقعد نهدر اللي تخلي نهدر معاه وخلاص. الله يرضى عليك ان شاء الله، انت تاني ربي يرضى عليك. معليش اختي، ربي يحفظ يفرحك جماعي، ربي قاع ان شاء الله ربي يفرحنا ويعطينا على حساب قلوبنا. اللهم امين. تحياتي طيب، وسعد الله اوقاتكم. انا اليوم ما نبطاش، نزيد شوية نغلق، نروحو نتعشاو. الساعة دوكا 8:30، 8:30 عندنا. شكرا لك على الزيارة كيرو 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 ديزاد. هكذا نخليكم مرة أخرى إن شاء الله. شكرا لكم على الزيارة، شكرا لكم، شكرا اللي قاع اللي دخل عندي اسم اسم، شكرا واسمه. يعطيكم صحة، يعطيكم صحة. يوكس بويني ديكش من هذا كيس بويني ياخذ من ال like عند هذيك طيب ان شاء الله. صحيت روتين اكون جا ديك طيب ان شاء الله. هيا بسلامة. ثاني في اللون طس طس. bye.